هلوس، كيف البشرية؟ طمنوني عنكم مشان حلقتنا اليوم بدنا الصفحة عبارة عن محتويات، ما في يعني محتوى ثابت بدنا نمشي عليه، يعني مرات بدنا نساوي مغامرات، يعني مرة يمكن تشوفنا بالبيت، مرة بالشارع، مرة بالحمام، مرة محتوى مشكل بده يكون بالأحرى. إن شاء الله بالأيام الجاية على رحلة بدنا نكتشف الآثار، نشوف شو في بكردستان، نجرب حظنا يمكن نلاقي شيء ذهبي ما عاد نطلع على هاي القناة كمان. استنى قبل ما نبدأ بهذا المقطع حطوا like ومايك لا تنسوا ال like، لا تنسوا كرة ما تبارك استاذ اشتغلي، لا تنسوا ال like معنا ومعاكم. كمل، ما حدا معنا. لا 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 شهيد عامود، سلام الله عليه شهيد عامود. معنا ومعاكم. بدي اعرفكم عن نفسي، انا اراس 19 سنة، ساكن باقليم كردستان، ومعاكم كسرة. عمري كمان 19 سنة، اكبر منهم ب3 شهور. من كردستان بدهوك. الفيديو هذا عبارة عن اول فيديو بالقناة، رح نبلش ننزل فيديوهات تانية مختلفة. انتوا اعطونا افكار محتوى ضابط وطابع نقدمه لكم، لانه ما في لا تصنع بهاي القناة ولا كلمة ولا مجاملة، كله بده يكون صراحة. بدنا اذا بدنا نبكي بالموضوع بنبكي عادي، نضحك عادي، ونكتئب عادي. الساعة طبعا ما راح الساعة 3 الصبح عم نصوركم الفيديو. من زمان بدنا نصور هالفيديو لان كانت تصير ظروف ظروف ظروف. راس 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 تلاقي قرص الفلافل هالقد، ونحط نعنع وبندوره. بدكم الصراحة نحن كنا عم نزت الموضوع على جنب، ونحن كنا عنا وقت ما كان عنا عيني، يعني كيف ما كان عنا بساعتين ثلاثة بنقعد عند محمد بالمحل. ايه هداك ايه هداك كان ترفيه للنفس. نفكر بالمتابعين كمان. ايه وين حتجوا حتجوا، واذا ما اجيتوا ان شاء الله بتجوا، يعني اذا ما بتعرفوا الطريق كمان بندلكم عن الطريق. هو طبعا اول مرة بدنا نطلع على هاي القناة، وان شاء الله ما تكون اخر مرة ان شاء الله. ولا تنسوا ال like، تنسوا الاشتراك بالقناة، لازم تتابعونا، لازم لازم لازم. فاضيين وعم تتابعوا الناس، ليش ما عم تتابعونا؟ لك تابعونا مشان الله، تابعونا. بدي مصاري، بدي مصاري يا كلاب. نحن كأنه انتو نحن شقفة من الكيك، يعني مكونات ال baking powder.